السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين صحيحه مزيان كلشي بخير على خير الحمد لله يا ربي. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى تكونوا على خير ان شاء الله باذن الله جميع المسلمين يا ربي يا ربي. والعواشر مبروكه وهذا الشهر مبروك عليكم وعلينا وان شاء الله بالرزق وبالهنا وبالتيسير يا ربي امين، وبالصحيحه، واللي مريض الله يشافيه يا ربي امين، واللي باغي الرزيق الله يعطيه الرزيق، والله يحقق جميع الطلبات ديال المسلمين يا ربي امين. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى يقبل منا ان شاء الله اي حاجة كنديروها زوينة الله يقبلها منا يا ربي امين. البنات بغيت نشارك معكم ان شاء الله هاد الحوت باذن الله اللي كنت هضرت لكم عليه في واحد الفيديو ديال الحوت. وريتو لكم فاش صيدوا الزوج ديالي الله يخليه لنا يا ربي ويخليه لوليداتو يا ربي امين، ويعطيه الرزيق باش يكون مع وليداتو ويشافيه سيدي ربي يا ربي يا ربي. هذا الحوت كيصيدو راجلي، انا قلت لكم قال لي من الواد ديال ويوان، الله اللحم ديالو بيضة غزال. هذا الحوت غنخليوه على فقنيت على ما نشلو وندوز معكم الشرموله ان شاء الله. هذه الخضيره اللي غندير مع الحوت بصيله ان شاء الله غادي نفرشها في الطاجين، خيزو بطبيعة الحال، البطاطا، مطيشه، الحمد لله الشرموله. انا غادي نوجد معكم ان شاء الله باذن الله كلشي، الله يخرج الامور على خير. خليكم معايا ما تمشيو فين. البنات سمحوا لي راه تقطع لي الفيديو، انا حكيت جوج دروس ديال الثومه، حكيت جوج دروس ديال الثومه. غندير العطريه، فلفله حمراء، خرقوم، سكينجبير، الكمون، شوية د الحار. ما تنساوش ال like و abonner واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. البنات هنا راه درت واحد نص حامضه، تبعوا معايا ان شاء الله المقادير من الاول حتى للتالي. شوية ديال الزيت بلديه، راه كيجي هاد الحوت ديال الواد تبارك الله راه نخلطو ان شاء الله هاد المكونات هكا. غادي نشرملو الحوت ديالنا ان شاء الله. هادي راه غير ديك ديال الحامض، ندخلو هاد الشرموله ان شاء الله مزيان هكا. تبعوا معايا، نتمنى اللي زار القناة ديالي يبقى دائما ان شاء الله يبرك على الجرس، ودائما ان شاء الله يوصلوا كل جديد ديال قناة مطبخ اسراء الهديوي. نقبطوا الحوته هكا، نحلها شوية هكا. صدقوني البنات كيجي تبارك الله هاد الحوت رائع، لا بالنسبة للطاجين ولا بالنسبة غير ديروه في الفران، يعني غير في الكاغيط ديال الزبدة وديريه في الفران كيجي تبارك الله بحال اللي كتاكلي الحمد لله الدجاج الحمد لله تبارك الله كيجي غزال. ودابا يعاود ان شاء الله الوقيته ديال البروشي، جبنا البروشي ونعاود نشاركو معاكم الترويد، راني شاركته معاكم. انا مسكين عارفني ما كناكلش اي حوت والله العظيم، كيمشي على حسابي الواد باش مسكين كيجيب ليا هذا الحوت باش حوت الله يجازيه بخير، الله يجعل سيدي ربي يعطيه صحيحته ويعطيه القوة باش يكون معنا يا ربي امين وجميع المسلمين. نخليو ان شاء الله هاد الحوتات ديالنا كيشربوا. دابا غادي ندوزو ان شاء الله الطاجين ديالنا، نديرهم ان شاء الله غير فوق البوطه. غادي ندير هاد البصيله هكا ان شاء الله هكا، نقطع هاد البصله هكا باش ما كيتحرقليش الطاجين. انا عندي الطاجين راه قديم شرف وما سخيتش به، في نفس الوقت تبارك الله ماكلته زوينة. كانت جابتو لي واحد الصديقة. ديالي، الله يجازيها بخير، تحية ليها. كان الزوج ديالها مشى لمراكش وكانت جابتو ليا cadeau، الله يجازيها بخير، الله يعطيها الخير، تحية ليها. كنشكرها بزاف، دائما كنتفكرها بهاد الطاجين، الله يعطيها الخير. هانتوما شوفوا تبارك الله، كنهز شوية ديال الشرموله كنديرها هكا في الطاجين ديالي. الحمد لله، اللهم لك الحمد على هاد النعمة اللي عطانا سيدي ربي وعلى هاد الخير تبارك الله. الحمد لله، ولو الحمد لله كتكون شي حاجة بسيطة، الحمد لله كتوجديها كتجي من عند الله سبحانه وتعالى، الحمد لله كثيرة، الحمد لله. نتوما البنات، وهاد خيزو ندخل هو فيها الشرموله. سمحوا لي راني نسيت الملحة، الله يفكرنا في الشهادة يا ربي امين. راني اخوات نسيت الملحة، نديرو شوية هكا وشوية هكا ان شاء الله باذن الله راه كلشي غيجي هو هذاك. الله يفكرنا في الشهادة ويفكرنا في ذكر الله يا ربي يا ربي، وفي الكلمة الطيبة بعدياتنا لكم، ويهدي جميع الامة الاسلامية. هانتوما البنات، دابا ان شاء الله عاود نقطع هاد البطاطا هكا دواور، نقطع هاد البطيطه ديالنا دواور هكا مع هاد الحوت تبارك الله. اش نقول لكم، كيجي رائع تبارك الله. نبغيكم ان شاء الله باذن الله تجربوا هاد الحوت اللي هنا في اقليم ازرو، كله راه غيعرف هاد الضايه اللي مشى لها الزوج ديالي. وراه تبارك الله قال لي الزوج ديالي كيجيو الناس من ضايات بعاد كيخيموا تبارك الله، سمحوا لي، كيخيموا كيديروا تما القياطن. انا براسي مشينا واحد الخطرة معاه الاجلمان وصيد الحوت، هو كيصيد الحوت حنا كناكلوه تبارك الله، واحد الجو رائع تبارك الله والله العظيم. هي بحال الشكل ديك اجلمان ما عمرني شفتها، بحال الشكل ديال البحر. درنا الكيطون، درنا تبارك الله كاين تما الصحاب ديالو دايرين الكوزينة تبارك الله كلشي، ولكن هي بالكياطن. باش نقول لكم تبارك الله ديك الشيء رائع غزال غزال. والله الا دوزنا واحد السيمانة زوينة بزاف. غنحك واحد مطيشه مع هاد la sauce، يجي واحد الطويجن ان شاء الله ما شهيتكم فيه ان شاء الله. خيركم في ديوركم وحقكم في الجنة، والله يعطينا ويعطيكم القناعة من عند الله سبحانه وتعالى يا ربي امين. البنات انا هاد القشيره د راه ما كنلوحهمش، كنستغلهم هكا تا هما كيطلقوا ديك البنه ديالهم، كيطلقوا ديك البنه ديالهم. انا راه كنجمعهم في ال congélateur، نجمعهم في ال congélateur وكنديرهم كنطحنهم وكنديرهم la sauce، كندير لهم la sauce البيتزا، la sauce هانتوما المشاهدين. هذا الطويجن ديالنا طاب تبارك الله، والصلاة على النبي، اللهم بارك يا ربي. بسم الله. ها هو الطويجن ديالنا تبارك الله، شوفوا تبارك الله. ها الحوتات اللي عاودت لك عليهم اللي جاب ليا راجلي الله يخلف عليه، ها هما تبارك الله طابو، بطاطا طابت، كلشي تبارك الله طاب. جا طاجين ما شهيتكم فيه تبارك الله، والصلاة على النبي، غزال تبارك الله. ايوا بطبيعة الحال الخبيز بحال العادة، هذا العشاء، هذا درنا الطويجن العشاء تبارك الله والحمد لله. واختكم منيا ضروري خصها البربه محكوكه، ضروري خصها البربه محكوكه. الحمد لله والشكر لله. هانتوما شوفوا معايا تبارك الله والصلاة على النبي، طاجين كيشهي. اللهم لك الحمد على هذه النعمة اللي عطينا سيدي ربي، الحمد لله والشكر لله. ونتمنى منكم ان شاء الله اللي دخل زار هذه القناة. يدير commentaire في زوين، يزيد يشجعني، يزيد يحفزني، ويدير الجرس باش اي حاجة درتها جديدة ان شاء الله توصلكم باذن الله. وحفظكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد باذن الله.